عسلامة خياتي، كي راكم؟ ça va؟ الحمد لله، انا في نعمه خياتي. ان شاء الله نتوما تكونوا بخير. كي تكونوا نتوما بخير نكون انا بخير. اليوم جيتكم بروتين من بيتي كيما راكم تشوفوا. بعد ما نضت الصباح شربت، غسلت وجهي، شربت قهيوتي كيما راكم تشوفوا، قعدت راسي بحبيبه تاع كاطو، ومن بعد طلعت la chambre تاعي كيما راكم تشوفوا. شوفوا كيف راهي دايرة. اليوم روتين نشاط حيوي، روتين خفيف في البيت تاعي كيما راكم تشوفوا. شوفوا الحالة راهي باديه من ال tiroir كيما راكم تشوفوا، sachets، كراطين، الحالة كاع راهي مقلبه، ما نحكيلكمش، الصورة راهي تعبر. شوفوا داك الصالون كيف راه داير، راه كاع مقلب. الشغل تاع الدار ما يكملش خياتي. هنا جيت فتحت الطاقة، صبحوا بالربح ان شاء الله، صباح التفاح والقلب المرتاح خياتي. راهي صبحت الدعوة شوية مغيمه هنا، ومن بعد طلعت الشميسه. نفتح الطاقة كما راكم تشوفوا. عندي هاد الوريدات الصغيرين مساكين دائما نسقيهم. شريتهم غير صغيرين ومن بعد ولاو يكبروا وولدوا لي، وراهم ما شاء الله كما راكم تشوفوا. هنايا نشرت الفراش تاعي كما شفتوه يستهوى، راني نسقي في دوك الوريدات، غير نرشهم برك بالماء. هذا الورد، هذا النوعية تاع الورد ما يبغوش تقيسي عليهم الماء، غير رشيهم بيدك برك. كان عندي بزاف تاع الورد وكاع خسر لي ومات لي، مانيش عارفه الكلمة، مانيش عارفه علاش. صبحوا على الورد صباح زين. شوفوا الحال كي راه مغيم، صباح مغيم غير مع الصباح هذه. شوفوا خياتي، وهنايا جيت نمسح الغبرة كما راكم تشوفوا، الغبرة ما تكملش، نمسحها من نضرب عليها ساعتين نعاود نصيبها مغبره. surtout هذا النوعية كما انا عندي table de nuit هذا تاع الزجاج، نغفل عليه نصيبو مغبر، نمسح له كاع الغبرة تاعو كما راكم تشوفوا. روتين خفيف ان شاء الله يعجبكم. اللي مش مشتركة معايا نقولها مرحبا بك خياتي، واللي مش مشتركة معايا نقولها مرحبا بك ايضا. مازال كاين جديد خياتي من رمضان ان شاء الله، ندير لكم اطباق بزاف شابين. هنا مسحت ال table de nuit تاعي كما شفتوا. نروح دوك للبونك تاعي ننفضو كما شفتوا، فرشت له la housse، بدلت له الفراش تاعو، واني نفرش هنا في الدرا هذا. وهنا جيت la coiffeuse نمسح لها الغبرة تاعها ثاني. انا نبغي نشبح la coiffeuse تاعي، نبغي كاع القاع تاع الريحة تاعي نديرهم فيها. كاين اللي تقولك ما نبغيش نعمرها، كاين كل واحد حر في حياته. الشومبره تاعي تغبر بزاف، surtout من فيها زجاج من فوق. وهنا جيت نرفد ال tapis تاع ال chambre ونخمل ونبداو بالتسياق خياتي كما راكم تشوفوا. قصت الماء في ال chambre وراني نجبد فيها خياتي قدامكم. روتيني من الصباح لليل كاع هذا هو خياتي، بعض اللقطات منه. زين النقا لو كان يبقى ما كاش كيما النقا، ما كاش كي تربدي وانتي منقيه دارك ومفحفتها تربدي تحسي كاع امورك هانيه، وتحسي كل حيه في بلاصتها، تصيبي كل حيه في بلاصتها تربدي. انا وحده من الناس نرقد مفتخره بروحي، ما نبغيش نرقد الدار مقلبه، ما تجينيش بان نرقد داري مقلبه. نبغي كي ندخل لل chambre تاعي نشم ريحه النقا. راني سيقت الصالو، راني في ال curoir كيما راكم تشوفوا، قصت فيه الماء. داري نقية، ماهيش زعما نسيقها غير خطره في السمانه، ولا نبغي ما نسيقهاش normal، هي نبغي نفحفحها، ما كاش اللي عافس لي فيها. هنا خياتي هاد الريحة قلبوا لها الاعواد تاعها باه تولي تعطيكم الريحة، تبدل الريحة تاعها، parce que كي تخلوا هذوك العواد هكاك ما يولوش يدوا الريحة وينشفوا من الفوق، قلبوهم. وهنايا ما تضحكوش على الفريجيدار تاعي الصغير هذا، دايرته في ال chambre، ندير فيه صوالح تاع سقايط ولا حاجة تاع فاكهة هكا، دايرته عندي في ال chambre. هذه هي خياتي، وهاي وين ال chambre بعد ما خملتها. شوفوا هذه هي اللقطة اللي نبغيها، وهذه هي كي تكملي كلش. هذا الدرام البنات شريته من عند اللي تعرف رحيم للافريشه، يبيع بزاف قش شباب ويبيع bon prix، صوالحو كاع شابين. انا ملي راني نشري غير من عنده، ملي عرفتو نشري من عنده الفراش تاعي، وكاع فراشو سابق. هذا الدرا واقيلا مش شحال عنده، ديما نغسلو يقعد قاعد la couleur تاعو كيما شفتوها محل ما. وذوك ال descendeurs اللي شفتوهم شريتهم من عنده ب70,000، هذا تاع 70,000 والله ما ديري تاع 70,000، ونوعية شابه. ننصحكم اللي قريبه ليه ولا راهم يجوا ليه من عده ولايات، ننصحكم تروحوا تشرو من عنده، وعنده صوالح شابين ورخاص. هنا كيما شفتوا خملت la coiffeuse، وهاي وين la chambre تاعي بعد ما خملتها. هذه هي خياتي. هنا جات وقت التفحفيح، هذا الريحة بزاف شابه البنات، هي نستعملها للفراش وللكسوه، surtout في الفراش كي تغطي بالفراش تاعك تجي فيه واحد الريحة. جربوها البنات، دير واقيلا 35,000، انا ما نستغناش عليها. وهنا درت العنبر كما راكم تشوفوا، المبخره فحفحنا الدار. وهنا نديكم جولة للصالون تاعي بعد ما خملتو. هنايا ال curoir كما راكم تشوفوا. الصالون هي ندخل الصالون تاعي. ها وين الصالون بعد ما كان ديك الريبوله بعد ما خملتو. ان شاء الله يعجبكم الروتين تاعي تاع اليومياتي، وخلونا تعليقاتكم، نبغي نشوف تعليقاتكم، نبغي نقرا واش تقولوا لي باه تزيدوا تحفزوني. هنا الصالون بعد ما خملته وسيقته وفحفحته، الله الله زين نبقى لو كان يبقى. يا كملت كاع شغلي خياتي، كملت رجعت كل حيه لبلاصتها. وهذه هي خياتي، ان شاء الله يعجبكم الروتين تاع اليوم. هذا هو صالويا، انا هذا الصالون ما نستعملوش بزاف parce que نسكن الفوق، والاكثريه غير عند عجوزي اللي يجي يقعد عند عجوزي. وهنايا وين الحوايج الصغيور كيما راكم تشوفوا، نقيتو فراشي راه منشور، وسقيت الورد تاعي كيما شفتوا. وهذه هي خياتي. وهنايا العشا درت لهم شوفلور على شكل بيتزا، يجا بزاف بنين البنات ما تتصوروش، ما كي تاكلوا ما تعرفوش بلي شوفلور. اني بعد راني حطيت لكم الوصفة في القناة، ان شاء الله تجربوه. وهنا بعد ما كملت كاع خياتي شغالاتي، رحت درت تدويشه لعميرتي، قلعت عليها هذاك التعب، ورحت بدلت كيما راكم تشوفوا. ولحقنا للماي واي. واش نقول لكم خياتي، وهذا هو روتيني، ونقول لكم bye والى اللقاء الى روتين اخر ان شاء الله. واللي عجبها الروتين تاع اليوم خلونا تعليقاتكم، واللي مش مشتركة مرحبا بك خياتي، bye.